أهلا بكم. اليوم رح نحكي عن مشكلة تساقط الشعر، ورح نتعرف كمان على أهم الأسباب اللي بتؤدي لتساقط الشعر، وكمان رح أعرفكم اليوم على طرق طبيعية تقدروا انتوا تتبعوها من البيت لحتى تتخلصوا من مشكلة تساقط الشعر، فخليكن معي. قبل ما نحكي عن موضوع أسباب والحلول لتساقط الشعر، لازم نتعرف على أنواع تساقط الشعر. عندي نوعين. النوع الأول هو التساقط الطبيعي للشعر. كيف يعني؟ يعني إنه كل يوم بتساقط من الشعر بمعدل ما بين 50 ل 300 شعرة. هذا يعتبر معدل طبيعي، وهذا يعتبر مرحلة من مراحل بمر فيها الشعر خلال فترة 3 شهور، وكمان بينمو بدالها من نفس البويصلات شعر جديد. أما النوع الثاني فهو لما يتساقط الشعر بمعدل أعلى من المعدل الطبيعي، فبهاي الحالة بيكون مشكلة. وهلأ صار لازم نعرف عن أهم الأسباب اللي بتؤدي لتساقط الشعر ومشاكل الشعر بشكل عام. أول سبب اللي هو البروتين. كيف؟ البروتين عندي بشكل 91% من الشعر، فأي عامل بيأثر لي على وظيفة البروتين أو بيسبب لي خلل في وظيفة البروتين أكيد بالتالي رح ينعكس على الشعر ويسبب التساقط ويسبب كمان المشاكل التانية للشعر. أول عامل بيأثر لي على وظيفة البروتين اللي هو الشامبو. الشامبو بيحتوي على السلفات، والسلفات وهي مواد كيميكالز هي بتدمر لي البروتين، فبإمكاني استبدله بشامبو خالي من السلفات. تاني عامل اللي هو التغذية. لازم يكون في نظام الغذائي مصدر من مصادر البروتين، بالذات البروتين الحيواني، لأنه بيحتوي على كل الاسنشيال امينو اسيدز. بالإضافة للعامل الثالث اللي هو التوتر بيسبب ارتفاع الكورتيزول، وارتفاع الكورتيزول كمان بيسبب لي دمار للبروتين، بدمر لي البروتين، فبهاي الحالة رح يأثر لي على الشعر. فعشان هيك بتلاحظوا إذا الشخص تعرض لصدمة عاطفية أو تعرض لمشكلة معينة في شغله أو كذا وصار يتوتر، بتلاحظوا مباشرة بيأثر على شعره، بصير يتساقط بشكل كبير. هاي بالنسبة للعوامل بالنسبة للبروتين. تاني شيء أو تاني عنصر غذائي بيأثر لي على صحة الشعر ونقصه بسبب لي تساقط الشعر اللي هو الحديد. إذا كان مخزون الحديد عندي أقل من 50 فهالشي مباشرة رح يأثر لي على الشعر. ثالث شي عندي اللي هو الزنك. الزنك هو بيصنع لي البروتينات، فأي نقص في الزنك رح يؤدي طبعا لمشاكل الشعر، رح يؤدي لتساقط الشعر، رح يؤدي لضعفه. فلهيك طبعا هو أهم مصادر أو أغنى المصادر بالزنك اللي هو المحار عنصر غذائي مهم كتير لصحة الشعر، ونقصه بيؤدي لتساقط الشعر ومشاكل بالشعر اللي هو البيوتين. بالنسبة للبيوتين، البيوتين هو فيتامين أساسي من الفيتامينات البي كومبلكس اللي بتدخل لي في تصنيع البروتينات وبالذات بروتين الشعر. هلأ بالنسبة للبيوتين هو بيساهم لي في نمو الشعر، كمان بمنع لي تساقطه، كمان بحافظ لي على قوام الشعر. في معلومة مهمة كتير لازم تعرفوها عن البيوتين. البيوتين بيتم إنتاجه وتصنيعه من خلال البكتيريا النافعة أو النورمال الفلورا الموجودة في الأمعاء، فأي نقص بهاي البكتيريا رح يؤدي كمان بالتالي لنقص في البيوتين. تمام، واحنا معرضين لهالشي بسبب الانتيبيوتكس اللي بناخدها وبسبب مجموعة معينة من الأطعمة. تمام، طيب أنا رح أعطيكم حل طبيعي تقدروا تتبعوه في نظامكم الغذائي، رح يحافظ لكم على البكتيريا النافعة في الأمعاء ويزيد لكم من عددها، اللي هو مخلل الملفوف. تخيلوا إنه مخلل الملفوف بيحتوي على بروبيوتيك.
أكتر ب100 ضعف من الموجود في المكملات. وكمان البكتيريا النافعة الموجودة في مخلل الملفوف هي بتقاوم حمض المعدة، فهالشي بحافظ لي على البكتيريا النافعة في الأمعاء. فدخلوا مخلل الملفوف لنظامكم الغذائي. وبالنسبة للفيتامينز اللي هي ناقصة بسبب تساقط الشعر، اللي هو فيتامين بي، وكمان اللي هو فيتامين دي. في معلومة بدي أحكيكم إياها. الفيتامين دي هو فيتامين ذائب في الدهون، فلما بدي أخده مع دهون زي مثلا زبدة، زيت جوز الهند، الأفوكادو. وطبعا احنا بنعرف انه الفيتامين دي بنقدر نحصله كمان من التعرض للشمس او عن طريق سبلمنت. تمام. وكمان عندي اللي هو الكولاجين. الكولاجين طبعا هو بروتين وهو مهم كتير للشعر. تمام. تقدروا تاخدوه من أكتر من مصدر. في مصدر يعني هو سهل كتير، اللي هو شوربة عظم البقر، تاخدوها 2 مرات في الأسبوع. بس في معلومة مهمة كتير عن الكولاجين. الكولاجين لازم تاخدوه مع فيتامين سي. فيتامين سي هو اللي بينتج لي الكولاجين. تمام. فبهاي الحالة بتقدروا تاخدوه مع، حتى لو أخدتوه على شكل سبلمنتس لازم تاخدوه مع فيتامين سي، لأنه فيتامين سي هو اللي بيدعم لي إنتاج، وضروري كتير لإنتاج الكولاجين. هاي بالنسبة لأهم العناصر الغذائية اللي نقصها بسبب تساقط الشعر، وتعرفنا على المصادر اللي نقدر نحصلها. فهلأ صار لازم أخبركم عن طرق طبيعية تقدروا تعملوها بالبيت لحتى تساعدكم على نمو الشعر، على منع تساقط الشعر، وعلى كمان إعادة الحيوية للشعر. قبل ما أحكي لكم عن الوصفات الطبيعية اللي تقدروا تستخدموها لشعركم، حابة أعطيكم فكرة كيف إنه الأدوية بتشتغل على منع تساقط الشعر. في انزيم بيحول لي التستوستيرون لصيغة قوية من التستوستيرون اسمها DHT. فهذا DHT إذا كان موجود بشكل زيادة، فبهاي الحالة رح يسبب تساقط الشعر، ورح يسبب كمان يؤدي للصلع. تمام. فالأدوية بتعمل على تثبيت هذا الإنزيم، فبالتالي رح تقلل لي من DHT. لكن الأدوية معروف إنه رح يكون لها آثار جانبية. طبيعيا أكيد في مواد طبيعية بتشتغل نفس شغل هاي الأدوية. أولها اللي هو البصل، باستخدام عصير البصل تخلطوه مع مي بنسبة 50% ل 50%، وبتدلكوا فيه فروة الرأس لمدة ربع ساعة. إما بتغسلوه بعد ربع ساعة أو بتتركوه طول الليل. في عندكم شيء تاني اللي هو الشاي الأخضر. الشاي الأخضر تغلوه مع مي برضه، وبعد هيك بتغسلوا فيه الشعر، وكمان اعملوا مساج لفروة الشعر بس تحطوه لمدة ربع ساعة. كمان عندي اللي هو زيت إكليل الجبل. على فكرة زيت إكليل الجبل مفعوله نفس مفعول المينوكسيديل، بس إنه بدون آثار جانبية. بتقدروا إنكم تدهنوه على فروة الرأس وتعملوا مساج لمدة ربع ساعة، وبتقدروا تتركوه طول الليل يعني لتاني يوم وتغسلوه. كمان عندي اللي هو زيت جوز الهند. زيت جوز الهند طبعا هو تخيلوا انه بيزيد من نسبة تغذية بويصلات الشعر بنسبة 40%. شوفوا قد ايه رح يفرق عندكم في صحة الشعر. كمان عندي بقدر استخدم اللي هو الكركديه. الكركديه اثبتت الابحاث انه الكركديه انه بتجيبوه، طبعا هو من العطار، بتغلوه بمي وبتغسلوا شعركم فيه. الكركديه بيعمل على إعادة إحياء. وبهيك بكون وصلت لنهاية الفيديو، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا واتبعوا النصايح اللي أعطيتكم إياها، وإن شاء الله رح تلاقوا فرق كبير بشعركم. If you leave, baby, let me